السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طبعا أنا اليوم في إحدى المناطق التراثية في إحدى الدول العربية. طبعا هذا المكان اللي أنا بيه، شوفوا هذا المكان اللي أنا بيه، هذا شو تقولون عليه؟ أنا أقول عليه قبل آلاف السنين، أنا أقول عليه قبل آلاف السنين. ليش؟ لأن وضعه ديكوراته كلها قديمة، زائد انه شوفوا تراث كلش بمعنى الكلمة. شندل ما شندل، شغل بيبان خشب، هذا البيبان قديمة. طبعا هذا افتتحوه نهاية 2018، نهاية 2018 إلى 2019. شنو موضوع هذا؟ موضوعه انه الهدف ماله، طبعا الهدف ماله انه هو كثرة السياح في هذه الدولة. فالناس هذه السياح ملت من شغلات الحديثة مثل الأبراج، المولات، هذه السوالف. على من فروها؟ فروها على من؟ على ال style القديم اللي تباوع له هذا. الله نظام أنا اللي قاعد أشوفه، آلاف السنين اللي قاعد أشوفه، بس هو ما صار له حتى 6 أشهر من افتتحوه. تباوع له طبعا هاي الإنارة بالليل مالته، فوانيس ما فوانيس، الشغلات دي وايد وايد حلوة. طبعا مطاعم، coffee shop bar، طبعا قهاوي، طبعا، وايد شغلات، محلات طبعا مال ملابس، محلات مال عطورات، شنو ببالك موجود طبعا بيه. زائد انه شوف هذا هو يطلع على اليمين، يطلع على البحر، هذا البحر بصفه، موضوع يعني شيء خرافي. طبعا من داخل والله العظيم انا احس نفسي ليش هو طبعا هذا الموضوع ان هم سووه. الشغلات القديمه انت تخليك من داخل انك انت مرتاح ومستانس، مستانس والله العظيم. اشوف الناس هاي قاعده تفتر هسه السياح، ولا واحد اشوفه اذا ما تحسه مبتسم فرحان. الشغلات القديمه طبعا، الشغلات القديمه حلوه. هاي coffee shop ات موجوده طبعا من داخل ديكورات تختلف، بس خارجي تحس انه قديم، قديم وايد كلش كلش. شوف هذا سمير معتق طبعا يسوونه، هذا انه هو طايح لباخ ماله يسوونه. هاي وايرات، شوف وايرات هذه، البيبان، بيبان شوف هسه هذا الباب تحط عليه قبل آلاف السنين، باب هذا ما صار 6 اشهر معتقينه. طبعا هذا زنجروه، هم خلوه يزنجر. جلسات هاي العربية. طبعا احلى بالموضوع انه شوف الجلسة تراب ماكو، نظام حلو مرتب. هذا الحائط وراي طايح. طبعا الهدف ماله انه شنو هو هسه تباوع له، هذا مكان يروش ما شاء الله بآلاف الناس، آلاف الناس سياح، يعني موضوعهم ناجح وشغلتهم ناجحة 100%. طبعا السياح حسبالهم انه هو تراث، السياح ايش حسبالهم؟ حسبالهم انه هو شنو؟ تراث، ولو هو تراث هسه وزياده انا اللي قاعد اشوفه. شوف هذاك الاماكن ليش الطابق الثاني هاي كلها قهاوي ومطاعم، زائد هاي هنا شنو؟ محلات مال عطورات، محلات مال البسه. ويطل عليه من؟ يطل على البحر، هذا البحر يطل عليه. شوفوا ذيك الصفحه الحديثه وهاي الصفحة وراي القديمة. طبعا مسافة تمشي طول 5 كيلوات 6، يعني تمشي، أنا مشيت بها حوالي بالساعة كاملة وبعد ما مخلص ورحت أرجع طبعا لأن أتعب. شوف هذيك القلعة يسمونها، يعني حوالي 6 طوابق. شيء راقي. bicycle، bicycle هم قديم، bicycle مبنشر متعمدين طبعا تركينه بالقاع هم. شغلات حلوه. بعد راح اوريكم شغلات وايد. شوفوا بعد، شوف هذا الشارع اللي يجيبك عليه، هذا الشارع، هذا التكاسي، تجي سيارات هنا تدبشين الناس، هاي السياح يسمونهم حملات السياحة، هاي باصات السياحة. شوف الشارع طبعا هم تريد جديد عندهم. تريد قديم عندهم. هذا القديم وراي. قديم وراي طبعا. شوفوا هاي الصفحة الحديثة، هذه الصفحة القديمة. ما شاء الله. عصافير وشغلات كلش كلش حلوة، هواي شغلات حلوة. فوانيس، هاي فوانيس. الله اكبر. بالليل شنو الوضع مالهن؟ يعني الشغل خرافي. الفانوس جوه حلو، جوه مو طبيعي. الفانوس زنجروه مولح هذا. طبعا هذا الفانوس لا يغرق، مو على النفط، على الكهرباء هذا. وهنا راح نوصل وياكم الى اخر تصويرنا اليوم. طبعا هذا السيف مال منا الزوارق تصعد الناس تفرهم شلون هذوله. هذه المحلات مطاعم طبعا. هذا شوف الشغل، والله موضوع حلو، موضوع راغي وشغل مرتب. ما عاش دينهم على هالشغل هذا. شوف من داخل طبعا. شوف هسه ايش قلنا لكم هنا، قلنا لكم من برا شوف نظام قديم، شوف من داخل شلون. انا اوريكم من داخل. ما شاء الله. هذا الشغل التايلندي طبعا، الشغل التايلندي الراقي. نقول مع السلامة.